السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا طيبة؟ وأنتم يا أصدقاء الأطفال؟ أنا بخير معلمتي. أتمنى أن تكونوا بخير وصحة وعافية. طيبة، هل تعرفين ما اسم خبرتنا لهذا الأسبوع؟ نعم، لقد تذكرت. لدينا خبرة جديدة، خبرة أصوات وأشكال وألوان. أحسنتي، بارك الله فيك يا طيبة. وأنتم يا أطفالي الحلوين. والآن يا أطفالي، خير ما نبدأ به هذا الدعاء، هيا نردده سويا. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. والآن يا طيبة، لنستمع. انظري إلى هذا الصوت، هل تستمعين إليه؟ نعم، أنا أستمع جيدا. إنه صوت عصفور. نعم، إنه صوت عصفور، وهو صوت جميل وهادئ جدا ومريح للأذن. يا له من عصفور رائع! هذا العصفور جميل وأيضا صوته مريح. نعم، وصوته هادئ وجميل. انظري ما أحلى هذا العصفور. معلمتي، نعم. لدي لك شيء جميل. أين هو يا طيبة؟ لقد أحضرت أيضا لعبة جميلة وبها صوت. ما رأيك أن تفتحيها؟ هيا لأفتحها. الله، يا لها من لعبة جميلة. سوف أقوم بفتحها ووضعها على الطاولة. هيا. حسنا. يا إلهي يا طيبة، ما هذا الصوت؟ إنه صوت مزعج ومرتفع جدا. نعم معلمتي، هذا صوت الدراجة النارية. نعم، صوتها مرتفع جدا ومزعج يا طيبة. سوف أقوم بإغلاقها. إذا يا طيبة ويا أطفالي الحلوين، هناك أنواع من الأصوات، ولكن ما الفرق بين هذه الأصوات يا طيبة؟ معلمتي، صوت العصافير صوت هادئ وأيضا مريح ولا يؤذي السمع ويزعج الآخرين. أحسنت يا طيبة، بارك الله فيك. وأيضا أنتم يا أطفالي الحلوين. ولكن يا طيبة، صوت الدراجة النارية كان صوت مرتفع جدا ومزعج ويؤثر على سمعنا يا طيبة. نعم معلمتي، صحيح. والآن يا أطفالي الحلوين، ما رأيكم أن نتعرف على بعض الأصوات الهادئة؟ نستمع إلى الصوت ونفكر سوياً ماذا يمكن أن يكون هذا الصوت. هيا يا حلوين، هيا يا شطار، لنستمع إلى الصوت. الله أكبر، الله أكبر. هيا حلوين، هيا شطار، فكروا معي، ما هذا الصوت الذي استمعنا إليه؟ هيا يا طيبة، ذكريني يا طيبة، ما هذا الصوت؟ معلمتي، أنا أحب هذا الصوت، إنه مريح للسمع وللنفس. نعم. هذا صوت الأذان. أحسنتي، بارك الله فيك يا طيبة. إنه صوت الأذان. صوت الأذان هادئ يا أطفالي، وصوت مريح للنفس. أحسنتي، بارك الله فيك. والآن يا أطفالي، ما رأيكم أن نستمع إلى صوت آخر؟ هيا استمعوا معي جيداً.
الله يا أطفالي الحلوين، يا له من صوت هادئ ومريح للنفس. أطفالي، يا ترى ما هذا الصوت؟ فكروا معي يا حلوين. معلمتي أنا أعرف هذا الصوت. هيا يا طيبة، ما هذا الصوت يا طيبة؟ معلمتي هذا صوت البحر. أنا أحب البحر. أحسنتي، بارك الله فيك يا طيبة، إنه صوت البحر. وأنتم أيضا يا أطفالي الحلوين أحسنتم، إنه صوت البحر، وهو صوت هادئ ومريح جدا ولا يؤثر على سمعنا. والآن يا حلوين، ما رأيكم أن نستمع إلى صوت آخر؟ هيا هيا، يلا يا شطار. أطفالي، استمعنا إلى صوت من الأصوات الهادئة. فكروا معي، ماذا يمكن أن يكون؟ هيا يا شطار، هيا يا حلوين. أحسنتم، إنه صوت المطر. الله يا أطفالي، صوت المطر صوت هادئ ومريح للأذن، وهو من الأصوات الهادئة. إذن تعرفنا يا أطفال على بعض الأصوات الهادئة، مثل صوت الأذان وصوت البحر وأيضا صوت المطر. الآن يا حلوين، ما رأيكم أن نتعرف على بعض الأصوات المزعجة التي تزعج الأذن؟ هيا هيا يا حلوين، لنستمع إلى بعض هذه الأصوات. أطفالي، فكروا معي، ما هذا الصوت المزعج الذي استمعنا إليه؟ هيا يا حلوين، هيا يا شطار، فكروا يا حلوين. معلمتي أريد أن أشاركك. هيا يا طيبة، شاركيني. أنا أعرف هذا الصوت. ما هذا الصوت يا ترى يا طيبة؟ هذا صوت الألعاب النارية العالية. أحسنتي، بارك الله فيك يا طيبة، إنه صوت الألعاب النارية، وهو صوت مزعج جدا ويسبب الضوضاء. أطفالي، إذن هذا أحد الأصوات المزعجة، لنستمع إلى صوت آخر. هيا هيا. أطفالي الحلوين، استمعتم إلى بعض الأصوات، والآن فكروا معي، ماذا يمكن أن يكون هذا الصوت؟ هيا هيا، هيا يا حلوين. أحسنتم، بارك الله فيكم، إنه صوت جهاز الحفر. أطفالي، هذا الصوت مزعج جدا، صوت مرتفع ومزعج ويسبب الضوضاء للأذن. وأيضا يا أطفالي، هناك أصوات أخرى، هيا لنستمع إليها. يا إلهي، ما هذا الصوت المزعج؟ إنه صوت يزعج أذناي. فكروا معي يا حلوين، ماذا يمكن أن يكون هذا الصوت؟ معلمتي سأشارك. هيا يا طيبة، شاركيني. معلمتي، لقد رأيت هذا الجهاز في المطبخ. إن أمي تقوم بعمل بعض العصائر بالخلاط الكهربائي. أحسنتي، بارك الله فيك يا طيبة، إنه الخلاط الكهربائي، وهو صوت مزعج يا أطفالي، يجب أن نبتعد عنه لأنه سيزعج أذننا، فيجب أن نبتعد عنه ولا نقترب منه. إذن يا أطفالي الحلوين،
هذه بعض الأصوات المزعجة. إذا يا حلوين، تعرفنا على بعض الأصوات الهادئة وأيضا بعض الأصوات المزعجة. ولكن يا أطفالي، فكروا معي، وأنت أيضا يا طيبة فكري معي، ما هي الأصوات التي تفضلونها ولماذا؟ فكروا يا شطار، فكروا يا حلوين، هيا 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 يا طيبة. معلمتي، أنا أختار الأصوات المريحة لأنها لا تؤذي سمعي وأيضا لا تزعج الآخرين. أحسنت يا طيبة، إذا الأصوات الهادئة هي التي نختارها، فهي أصوات مريحة للأذن وللنفس أيضا. أحسنتم يا أطفال الحلوين، وأيضا أنت يا طيبة، بارك الله فيكم. والآن يا أطفال الحلوين، لدينا لعبة، هل تودون اللعب؟ هيا هيا. أطفالي، توجد لدينا العديد من الصور التي تمثل بعض الأصوات الهادئة وبعض الأصوات المزعجة. هيا يا حلوين، لنبحث عن صورة بعض الأصوات الهادئة. فكروا معي يا حلوين، فكروا يا شطار. الله أكبر الله أكبر. أطفالي الحلوين، لقد استمعنا إلى صوت، يا ترى ما هذا الصوت؟ أحسنتم، إنه صوت الأذان. بارك الله فيكم. انظروا يا أطفالي، صوت الأذان هو أحد الأصوات الهادئة المريح للنفس. أين سوف نضعه يا حلوين؟ فكروا. أحسنتم، سوف نضعه في صندوق الأصوات الهادئة. بارك الله فيكم. والآن يا شطار، أيضا لنبحث عن أحد الأصوات المزعجة. هيا يا شطار، هيا يا حلوين، فكروا معي يا شطار، ماذا يمكن أن يكون؟ أطفالي الحلوين، لقد استمعنا إلى صوت، يا ترى ماذا يمكن أن يكون؟ بارك الله فيكم، إنه صوت الألعاب النارية. انظروا يا أطفال، إنه صوت مزعج ومرتفع جدا ويسبب بعض الضوضاء. أطفالي الحلوين، أين سوف نضع هذه الصورة؟ أحسنتم، سوف نضعها في صندوق الأصوات المزعجة. هيا هيا. والآن يا حلوين، هيا لنبحث عن بعض الأصوات الهادئة. هيا يا شطار. انظروا يا أطفالي، استمعنا إلى صوت، ماذا يمكن أن يكون هذا الصوت؟ فكروا يا حلوين، فكروا يا شطار. أحسنتم، بارك الله فيكم، إنه صوت العصافير. أحسنتم، وهو من الأصوات الهادئة والمريحة لأذن الإنسان. بارك الله فيكم يا شطار. والآن أين سوف نضع هذه الصورة؟ أحسنتم، في صندوق الأصوات الهادئة. والآن يا أطفالي الحلوين، لنبحث عن بعض الصور التي تصدر منها الأصوات المزعجة. هيا يا شطار، هيا يا حلوين. أطفالي، لقد استمعنا إلى صوت، يا ترى ما هذا الصوت؟ إنه صوت مزعج.
أحسنتم، إجابة صحيحة. إنه صوت الخلاط الكهربائي، وهو صوت مزعج جدا، ويجب يا أطفالي أن نبتعد عنه لأنه يؤذي سمعنا يا أطفالي الحلوين. أطفال، أين سوف نضع هذه الصورة؟ أحسنتم، سوف نضعها في صندوق الأصوات المزعجة. إذن يا أطفالي الحلوين، هناك مجموعة من الأصوات الهادئة التي تعرفنا عليها والأصوات المزعجة، وهنا انتهت لعبتنا لليوم. والآن يا أطفالي الحلوين، حان وقت الكراس. لا تنسون يا أطفالي الحلوين، لدينا تطبيق جميل في الكراس، صفحة 13. أطفال، حوطوا الأشياء التي تصدر صوتاً. حلوا أطفالي مع أسرتكم يا حلوين. أطفالي الشطار، أنتم أطفال أذكياء جدا جدا جدا، وأنا أحبكم كثيرا. وهنا انتهينا من نشاطنا لهذا اليوم، وألقاكم في النشاط القادم. مع السلامة.